عادل وسامي الاتنين غلابة بس دماغهم لسعة، مش بيخافوا من حاجة أبداً، وكانوا طول عمرهم بيحلموا يجربوا إحساس الخوف. كان في بيت قديم مهجور، الناس كلها بتقول إنه مسكون، وكل اللي يدخل ما بيرجعش زي ما دخل. قرروا يدخلوا البيت في نص الليل علشان يخافوا. أول ما دخلوا الباب اتقفل لوحده. عادل قال بثقة: يا عم ما تخافش، ده الهوا اللي قفل الباب. لكن سامي رد عليه وهو بيضحك: هواء إيه يا عم؟ ده اللهم احفظنا هم اللي قفلوه. سمعوا صوت خطوات تقيلة جاية من فوق، طلعوا السلم بحذر، وفجأة ظهر شبح ست عجوزة لابسة فستان أبيض قديم، شعرها منكوش أبيض زي خيوط القطن، عينيها واسعة وبشرتها باينة عليها إنها جلد على عظم. عادل لأول مرة في حياته يخاف، وقع على الأرض من الرعب. سامي وهو بيتظاهر إنه شجاع ماسك كرسي وقال: ابعدي يا ست انتي وإلا هخبطك بيه. الست بصت لهم بصوت غريب مخيف وقالت: مين اللي جابكوا هنا؟ عادل اتلجلج ورد بصوت خايف: الحمار هو اللي جابنا، احنا ركبنا الحمار وهو مشي بينا لوحده لحد هنا، والله غلطة الحمار مش قصدي. وفجأة الست العجوز انفجرت من الضحك، ضحكة عالية غريبة، وقالت: أنا أصلاً زهقت من الوحدة، نفسي ألاقي حد يلعب معايا كوتشينة. سامي بص لعادل وضحك وقال: يا جدع كنا جايين نخاف، لقيناها عايزة تلعب كوتشينة. ومن الليلة دي بقوا عادل وسامي يزوروا البيت كل أسبوع، يلعبوا كوتشينة وطاولة مع العجوزة الشبح. والبيت اللي كان الناس بتخاف تدخله اتحول لأطرف قهوة بلدي بين الأشباح والبشر.